البارح كنت كنسكرول فيسبوك هو يطلع لي واحد خونا داير ال content ديالو في States، في ميريكان، كيخرج عند الناس اللي ساكنين برا، ساكنين في الزنقه مساكن، الله يحسن العوان، homeless people، كيكونوا highly addicted لداك les drogues dures ديالهم، ال crack والهيروين وداك البليات الخايبين، وكيقترح عليهم rescue انهم غيعتقوهم ويديهم rehab، شي حاجه premium، des villas فيها داك l'accompagnement وكلشي. غيكون طلع لكم واقيلا. وكيعطيهم des solutions حتى شنو مورا ما تعالجوا كيفاش غتوقفوا على رجليكم، بمعنى كاين des cartes كيعطي لهم هو فيها des fonds ديال التبرعات، ما يمكنش تخرج غير كاش باش ما تشريش البليه عاوتاني، وتقدر تشري كاع اللي تحتاج نتايا بلا ما توقف على رجليك. والغريب في الامر هو ان بزاف الناس رفضوا، قالوا له حنا باقي ما مستعدينش دابا. البليه بصفه عامه كتعطي دوبامين، هرمون ديال المتعه، باش كتعطيك واحد التوازن في النهار ديالك. واحد ال réflexion دارت ليا في راسي في هاد من البارح اليوم، لقيت باللي حنا كاملين crackheads، غير ما ساكنينش في الزنقه. علاش درت هاد la comparaison هادي وحطينا راسنا في سله وحده؟ هي اي واحد تقول لي what's your dream غيبقى يقول لك شي حلمات كبار، وكاين même بزاف ديال الناس عارفين كيفاش يوصلوا، ولكن باقي ما وصلوش وباقي ما مستعدينش ياخذوا ال premier pas. علاش؟ حيت في ال quotidien ديال الانسان بصفه عامه، surtout في هاد ال période، في هاد الفتره هادي، في هاد الحقبه هادي، عندنا مجموعه des activités كنديروهم اللي كناخدو منهم ديك الجرعه الصغيره ديال الدوبامين: scrolling، video games، hanging out مع الدراري، تخرج معاهم ولا شي حاجه. كل شنو كيدير على حساب ال lifestyle ديال البشر. عندك your dream هنايا، كيفاش كتخيل حياتك، وكتفضل انك تضحي على داك l'objectif ولا داكشي غتوصل له نتايا مقابل هاد التوازن اللي كتقدر تحققو نتايا بالبليات الصغار، بحالك بحال الاخر. هي حرب دوبامين. هذا درت فيديو صغير دابا باش ما نطولوش، ولكن راه الاخر بحالك بحال الاخر، راه حتى شي حاجه ما مختلفه، حتى شي حاجه.